راه في البحر واحد السيد مقابل مدام تفروشي، وعلى la droite مقابله واحد مسطول قايس القصبة، يوري روحه ويرخيها ويهود في ال fond، عيا يضرب ما طاكش يطلع، ولا يقول داك مسطول hey please help me help me. داك يقول له مسطول يا، قال له help me help me، قال له هاشت ها لافرين au lieu باه تعلم l'anglais، مش كنت تعلمت العوم خير. خطرة واحد مسطول يتمشى قال يا ربي حتى ندخل يدي في جيبي ونصيب 10,000. كي دخل يده في جيبه صاب تقبة، شيدير رايح يحوس على 10,000 وين طاحت. خطرة مسطول قد باتو الحكومة عندها زطلة، صنعوا له PV وسيبوه للمحكمة. قال له القاضي شوف ما قوو ما قوو هضرة ما والو، اعطيني 9 كلمات يبداو بالنون نطقك دروك. قال له نشريها نحميها نفتتها ونلويها ونتكيفها ونسطلها ونطفيها ونقيسها ونرقد. لا يطق. خطرة قال لك وحدة كاع ماشي شابة قاست المحامي في المجرى حاشاكم، خرج الجن كي جاي يضربها قالت بسم الله الرحمن الرحيم، الجن خلع ماشي شابة، قال لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كي داير. خطرة واحد الطفل يموت على وحدة كسموها نزهة بن جاره، طايب عليها، أي قال أنا والله نقلع الحشمة نقضب بويها ونقول له بالك خمي يطيروا بها بالك يمدهن. قال خير عمي الحاج كي راك داير؟ لاباس الحمد لله. قال له عمي الحاج راه في قلبي نزهة. قال له يزهى ولدي على روحه. قال له انا كي كنت صغير كنت قرينك ما خليت كباري في la corniche. خطرة واحدين داروا ملمة باه يبنوا جامع، بداو فيه بقى واحد مشحاح ما عطاهمش 100 دور. قالوا له انت ما كاع ما يديك الشك ما دفعت والو. قال لهم شوفوا خاوتي انتم بنوه الله يجازيكم، زيدوا كملوا الصومعه والبرار جبيب عشاء عليا انا. خطره الشيخ تاع فرونسي سقسى تلميذ قال له شاهي l'étoile؟ التلميذ قال له النجمة. قال له très bien، ايا دروك ديرها لي في جملة مفيدة. قال له داك التلميذ ايا l'étoile يقدموا واللي كسر يرجعوا الروله. قال لك واحد مسطول راح للطوق ويصيد، ايا كي جا سقساوه قالوا له شحال صيدت؟ قال لهم صيرت 40 حمار الوحشي و30 غزاله و60 noblesse. قالوا له شي noblesse؟ قال لهم مانيش عارف انا اش تحياك حلا عندها زوج كرعين كي طيح في الارض نجي نقتلها تقول لي noblesse. خطره واحد مفريني يطلع لفرنسا ما يعرفش حرف، يتمشى باش يقدر باللعب 6 ايام حتى يتلقى بواحد الدوبارما، يشوف فيه داك الدوبارما قال ويرفد زوج صفاحات، يجي الدوبارما نصطم عليه ويعطيه للوجه طيحه sur place مات، وبداو النساء رفداتو الحكومة يفوتوا la justice، ولا يهضر مع ال juge ودايرين واحد يترجم. قالوا له قال لك ال juge علاه قتلت الكلب؟ قال monsieur le juge moi aussi le chien regardé، deuxième le chien regardé moi regardé، هاو le chien attaqué moi regardé، هاو الله ينعشك. خطرة واحد بغى ينتحر شرا على كان كايري 15 متر تاع كوردة، اي الطفل مات بصح شي صابوه مغروس. شي l'enquête هادي راحوا عند ال quincaillerie قالوا جا ما جاش واحد عندك شرا الكوردة بارا؟ قالوا واسي جا عندي demande 15 متر، انا من نعرف بوه عطيتو 17. خطرة قال لك femmelette تداقى مع شريكه. ولا يبكي هذاك الزوج، قال له شوف كيما بكيتني ان شاء الله بربي تدخل للدوش يطيح لك الشامبوان في عينيك وتزلج، وي كي نفرح. خطرة واحد السيد nouveau marié قدام مرته قال لها شهر العسل غادي نفوتوه في ماريكان. راحوا كراو في اوتيل تماك في ماريكان. ايا مرتو شافت فار، واي فار فار فار، كي دروك كي راه يفهم ال réception كاين فار هنا. راح عند ال réception قال له ايه do you know Tom and Jerry؟ قال له yes. قال له Jerry is here.